بس بس هيك بدي salut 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 الحص. بس هيك بدي اجرب اعطيكم définition صغيرة شو هو ال stand-up comedy. بيسالونا شو هو ال stand-up comedy؟ هو عبارة عن لحظة، شو يعني définition؟ هالقد stand up؟ définition. défi. définition، OK. هو عبارة عن فن ترفيهي. فن شو؟ فن تروي؟ فن تروي؟ فن ترفيهي، لا كلمة واحدة هيدي، فن ترفيهي. فن بلاها بلاها بلاها. ال stand-up comedy هو فن مثل اي فن تاني، يعني خلينا نقول مثلا كيف تبع ال violon. ال violon هذا زلمة بتحسه هيك هيك شي سحسوح كل الوقت، وحامل بايده هيدي مفكرها فانوس بركي، وعم بحك حك ناطر المارد ليطلع وما كان يطلع. ماشي. او مثلا خلينا نقول مثل تبعول الترامبات. ترامبات كل الوقت عم ينفخ، اصلا كل اللي بيلعبوا ترامبات معهم فتاق، يعني بعكس تبعول الناي معهم طرف مزق هوديك. لنقرب اكثر، فن مثل اي فن تاني، خلينا نقول مثلا مثل تبعول كيف تبع الربابه، حامل وتر واحد وعم يدق عليه كل الوقت، ومين ما بيطيقه لتبع الربابه؟ تبعول القانون، انه ليه هو وتر واحد؟ اكيد واسطه، انا 72 وتر، انه كمان يعني مثلا. وفي واحد بيبقى على راس الفرقة، ما بعرف هيك شكله مجنون بيبقى، وشعره نافش وحاطط لي فولار احمر دايما، هيدا بيقولوا له ما بعرف شو، حامل stick بايده وعم بكش حمام، ما بعرف بكش دبان، عم بكش، وهذا المايسترو. ها بس كلهم بمحل والمطرب بمحل تاني، حاطط الميكروفون تحت باطه. وين حاطط الميكروفون؟ تحت باطه. وكل الوقت عم بزقف، بشيله من تحت باطه بحطه بنيعك man، ويلا كلنا سوا، انه كمان من تحت. هلا هول بمحل واللي بيرقصوا بمحل تاني. في هيدي اللي بلشت يعني الدبكه اول ما بلشت، كيف بلشت؟ جايين شبان على البيت، قالت لهم امهم please في صرصور هونيك فيكم تقتلوه، راح قتلوه، في قتلوه قتلوه، والخي اللي على الطرف بلش عصب راح قتل الصرصور بالزاوية، هيك بلشت الدبكه. بس سؤال يا حبيبنا معلش. تفضل. دخلك الباليه كيف بلشت؟ انا بقول لك كيف بلشت الباليه. اذا هذا عم يدعوس هيك شو عم يعمل؟ انا بقول لك كيف بلشت الباليه، هي اختهم كانت جاية على البيت وامها عم تشطف، ما تنقشي لي اعملي معروف، فاتي. أيوه. okay okay. هيك بلش الباليه. بالمحصلة stand-up comedy هو فن مثل اي فن ثاني، في فن على الواقف وفي فن على القاعد. هلا الفن على القاعد بده ساكسفون وراه صراحة. لا. ايوه منيحة. لا انه مين ما كان صار بيغني، انه عن جد مين ما كان صار بيغني. واحد مثلا من زمان شي 20 سنة عنده غنية فات، ايوه ايوه فات. طب اذا هو فات ضروري انا تغني لي تعرفني فات. واحد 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 بيعملها على السكات. هذا بمصر غير منه واحد هون مشهور كثير كلنا بنحبه على كل حال، بس هداك فات وعم بقول له لو نويت تنسى اللي فات. ام كلثوم ضلت فات من يا مش الحال. هداك الليلة عيد وبزيحنا الليلة عيد الليلة. يا اخي انا اشتركت واتساب، بدي غني لانه صار عندي واتساب، فيها شيء بدي غني غنية للواتساب. يلا يلا يلا. مش انتي اللي بدك ياني هالشاب الجقل. ايه وجقل. تقضيها بحور فريا وجبل جود، سهرات سكرات تننسى الملل. يا يا شيخ، ويضيع مستقبلي كرمالك انا. قضيها بالنادي اضغط اكبر الزنود، شعري بالطالع عم بمغط صار شكلي عمود. عم بسمع انريكي ونانسي والسيارة جبتها fancy، بطلت اقعد بالقهوة عم بسهر بال pub. صاير شعر spike بمشيط، جينزي بالنازل عم قشيط، بطلت اصدق عم فشط، الكذبة صارت صب. يا حلوة يلا انبسطي اشتركت واتساب، شوفي كيف اعطيها تفصيلي قلت فيي سب. شو بعمل تا تبتسميلي؟ قلت عني منو ستيلي، وفي مرة قلتي هبيلي وهيدا منو شب. مش انت اللي بدك ياني جقل ومهضوم، بدك عليه short time ما بدك ياها تدوم. تركت اهلي سكنت باوضه وصاير.